السلام عليكم ورحمته الله تعالى وبركاته. Bien sûr ما نضحكش، الضحك حرام، البكاء حلال. راني زعفانة بزاف الأخت ربيعة شبوطي بخمار، لأنه سرق خماري في البحر. رحت باش ندير كما يقولوا une enquête، نشوف واش صاري، واش هاد les maillots، واش هاد les culottes، واش هاد، ورأيت ما رأيت. إذا نبتدئ بهذا يعني هذا الموضوع avec cette subject. Je vais d'ailleurs, I am going to speak in English because there is a problem in the world. البحر حرام، خلق للحوت والرجال، bien sûr بيناتهم التبرج حتى بين النساء حرام. نوري لكم يعني اليوم واش قدرت نحي البحر شوية. هذا ممنوع، هذا استناو باش تشوفوا مليح. هذا d'accord، هذا شغل panneau fluorescent حرام. تشوفوا هذا كان واحد السمين نحيتهولو، راح يجي في البحر، جات مرتو جابت له jogging، انا صوتيتو بسربيته. Ça non. وعلاش مثلا ها يعني الراجل ما يلبسش هاد la tenue؟ ما شاء الله، قميص plongeoir، هاولك القميص ال plongeoir. رأيت أيضا، سمحوا لي وبكل احترامه يعني نتكلم عن المسلمين، سرقتها، ها هي معروفة الكوليرة القديمة، d'accord، كانت لابسة طفلة تاع 12 دير قنطار وربعة، مسكينة معليش خلق ربي، نحيتها لها وعطيتها خمار الصلاة تاعي parce que نصلي في البحر. معنا واش يقعد يعني les petites serviettes من هاد la couleur هادية البوردو حرام. فتاو عليه، ماشي انا راني هنا باش نعاونكم باش تروحوا للجنة يا بوغالة، تعرفوش. واذا ايضا هاد les petits trucs زعما باش يمسحوا العرق et cetera et tout لا يجوز. وعلاش لا يجوز؟ Parce que كي ديري هكذا c'est possible يكون جايز راجل يقول لك يتروش ليه وانتي بنيتك، والحجاب لازم يدخل في الحنكه ما يقعدش en extérieur، هذا شيء مهم جدا. واش نقدر نقول لكم باللي يعني اللي يقول à la morisca c'est interdit، ça c'est ما كاش اللعب، ما كاش هذا الشيء هذايا. Les palmes كيما يقول لك الماكس والتشويوكس تشوز nager avec ça، يعني تقدم باش حرام، c'est la tristesse في النظام. انا ابكي وشنو هاد الشعب اللي ما فهمش ما double manteau ما لازمش يبان ما هذا. اذا مع الحزب تاعي حزب الدين و les intellectuels musulmans في العالم اخترعنا يعني un institut de construction d'hypercongélateur marin. Très bientôt ان شاء الله كاع les plages تاع الجزائر يوليو congelées. ال patinage artistique يقول لي ماشي حرام حلال، تحت الساقين خمار جلباب، الطفلة ولا المرأة تطيح معليش تتكسر كاين les plâtres، وجهها يتخنفر كاين ال chirurgien، لازم يكون في الصواب. هاد les congélateurs هادوما ils vont congeler الممالح والمحلو، فهمتو؟ توليو ولو تشبكو وتعومو، ديري باسينة في دارك، اغلقي على روحك، غمي، ديري chauffe-bain، chauffage سمحيلي، وقعدي في داك الماء وديري فيه وشنو واش حبيتي، دخلي ولادك ولا دارو pipi caca معليش، راهم داري صغار، بعدا كي تعفني bien comme il faut شلي روحك والحمد لله. واش نقدر نقول اكثر من هذا؟ ربيعة مشبوطي راهي تحاول يعني بكل قدراتها. بكل قدراتها يا ربي عالي تعاونكم، بصح نتوما يعني ما تحبوش، لا تريدون. وطلبت مني الأخت يعني عبر البريد الإلكتروني الأنسة التي تتمنى أن تكون سيدة كأنا، سيدة متزوجة بالبنين والبعزوز والبذات والزمر واللقيا، تطلب هل هذا الببون تاع هذا لا يشتبه إلى صنم؟ Est-ce que c'est pas on dit est-ce que هاي existe it is على لا لا الجنينة no no bon. وفي نهاية هاد المحضر طلبت مني هاد الأخت اسمها يعني بوش بو KHRA، بو KHRA زمباركونا، قالت لك 3 قناطير ونص، الوجه اسمر، الخبزة في الوجه، يعني parce que ما بعثتليش تصويره حرام، رايحة نخطبة تاعها تزوج ان شاء الله، يعني نطلبوا الراجل يكون يعني في المستوى، هذا شيء مهم، فهمتيني؟ الدنيا هادية حبيبتي، دم للدم، يلا وين راهي؟ قلت تروح تجيب لي قردون عندها نيلة، نيلة هادية تخدم القرادن، واحد القداد قرادن تخدمهم وترمي عليهم الشب، طفلة ما شاء الله كيما انايا هكدايا، بصح هي من التحت مسطورة وانا من الفوق ومن التحت. إذن طلبت مني قالت لي هل الفار هو الطبة، ومعنى الطبة والفار في الخلق، وهل الفار يولي طبة؟ نعم. La souris il devient un rat. لا أعلم، سبحان الله. La souris elle devient un rat. هل تؤكل؟ تؤكل كي ديريها متوم، كي ديريها في الطعام، d'accord، وتؤكل في الشوا باش تغليها، باش ديريها نقولوا au four، باش ديريها rôti حرام. ولكن الطبة بنينة على الفار، والفار حيري على الطبة. صيدوا طبتكم وفيرانكم وتبعوني في قيام الدين. على هذا الأسلوب أترككم أيها السادة والأصدقاء. نشكركم بزاف، على بالي تحبوا le look تاعي. هادو نوادر، هادو نوادر زاوش. حلال، parce que دركا عندنا une machine فيها ال code-barres حلال، حلال ويجوز. راني حنخرجها في les usines تاوعي، يعني نخدم والدراهم هادوك نخبيهم للعقوبة، لكن عقوبتي هي عقوبتكم، أنا نتوما، نتوما أنايا. إذن كلوا الطبات والفيران. إلى اللقاء في الموعد المقبل إن شاء الله.